السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم على القناة. اليوم جيتكم فيديو جديد نكملوا مع سلسلة الإصلاحات، بيسك رانا في البرينتون، على بالكم نيتواياج تاع البرينتون وجانا مع رمضان ان شاء الله عادوا علينا بالصحة ولهنا. وباش نوري لكم واش راح ندير اليوم ان شاء الله في لاصال دو بان ديالي. ارواحوا برك معايا نوري لكم. انا بديت ديجا، مي قلت نوري لكم واش راني نخدم في الصال دو بان. حاجه الاولى، الحيله الاولى اللي درتها، ليدي الاولى هي هنايا كما راكم تشوفوا هنايا راني دايره شكاره، ان ساشي درت فيه الخل. نوري لكم الخل اللي وسيته، نبغت كان الخل كيما هنا اللي ساكنين هنا، هذا هو نيمبورط، كاين بزاف لي مارك تاع الخل. مهم خل درتو في شكاره وشديتها بلاستيك باش تنيطواي مليح الثقوب هذاك تاع هذه تاع لا دوش. على بالكم دي فوا كي نحلو لا دوش ما يخرجناش كامل الماء، تالمون كي نتعمر فيه الكالكير ايتو اللي كان في الماء. دونك من داك خطره في 6 شهور ولا مش شحال، كيما هنايا راني مع نيطواياج تاع البرينطون نواسي هاد العفسه هادي الحيله هادي باش نيطواي نتاع الدوش. دوك يولي يبري ويتنيطواي من تحت، يتنحى الكالكير ويولي يخرج الماء مليح. هذه الحيله الاولى. الحيله الثانيه عندنا هنايا مع هاد لي جوان هادوما تاع لا سال دو بان، دي فوا يبداو يفرغوا. سنوري لكم برك الجهه وين بداو يفرغوا، باسكو هنا ديجا اللي عمرت كيما هنا باغ هاهم ليك هنا بداو يفرغوا. كاين يبداو يفرغوا، يبدا يكحال، يبدا راك تشوفوا كيفاش. انا واش درت، شريت هذا، نوريكم واش شريت هذا لا مارك لو باج ريباراسيون تاع الكالاج. هاي ليكم مكتوب كولي بور كالاج مورال. هاي ليك هنا كلش مكتوب هنايا. انا صبتو هذا في كندا طاير وشريت هذا راكليطه هذه، واش فاش يعيطوا راني ديت سباتول هذه باش ندوز. راني نرفد وندير هكذا ونسيي نديرو يونيفورم. انا جامي ما درت هاد الخدمه هذه، مي رانا نتعلمو كل خطره نتعلمو. هكذا قعدوا معايا نوريكم كيفاش راني ندير. جيسبر نكملها اليوم. عندي حتى الفوق شويه ديفيسيل. وقال لك كي تكمل دير هاد لوسمون لازم يربي كان شيفون اوميد، عفوا تليقه شغل مشمخه اوميد برك، ونجوزو باش نحو الزايد هذاك. هاد الزايد هذا باسكو تبدا تيبس، وهو 24 باش يبس يعني فريمون. في الجزائر نديرو سيمون بلون، نديرو ماشي سيمون بلون، يديرو سيمون بلون ويديرو الماستيك تاني باش يغلقوا هذوك الدخول. تشوفوا هنا كيما الفوق تالمون لوميديتي ولا فابور في لا سال دو بان، الباب بزاف كلش فاش تولي الفوق. هذه هي الفكره تاع اليوم. هاوليك راني كملت درت كامل. عندي غير هاد الجهه هنايا تاع السال دو بان، ما عنديش كامله، كامل لا سال دو بان، غير جهه لا بينوار. دونك راني كملتها كما راكم تشوفوا. دونك لازم نروح لعند نولي الماغازان كينكيري تاعنا هنايا ونشوف كيفاش باش نحي هاد نروح نشري هذاك لو بابي باش نشوف كيفاش نحك هذه باش نليسيه ونحي الزايد لهكذايا باش تعاود تنقالي، ولازم نخليها تنشف. درت هنا تاني الخل في العين الاخرى باش يتنحى لي الكالكير من العين باش يتنقاو.
والراكله تاعي حطيتها هنا في الماء باش نعاود نسحقها نستعملها نهار اخر. هذه شيتها اون بلاستيك، نعاود نوريها لكم. شيتها اون بلاستيك تما في كنديان تاير توجور. هذاك هو الكنكيري تاعنا اللي كاينو. واش راح ندير دوغ؟ عندي هنايا لي جوي تاع لو بان، ندير لهم شويه لا جافيل نيزانفيكتيهم باش نقيوهم. حاجه برك بوغ لي جوي تاع لو بان، ايفيتيو نوريكم وحده، ايفيتيو لي جوي اللي فيهم منا هكذا ثقب هنايا، خاطش يتعمروا بالماء ويولوا فيهم كيفاش نقول لكم شغل لا موزيسور لداخل، تقعد يتعمر بالماء ويقعد شغل يتوسخ لداخل، ومن بعد يعاود يخرج لكم لي ميكروب في لو بان تاع لو بيبي تاعكم. ولا كيما انا هذه لازم نحيها نرميها. هذه ما عنديش بزاف هي عندي، بصح بدات ما دخلش فيها الماء مازال، بصح بدات تتوسخ. كيما هادو عندي هادو هذه فيها الثقب بصح ما يخرجش ميكروب. ما تشوفوا كيما هنايا شغل بدات كحالت بورطون كاتبين بات تسمى بور لو بان سبيسيال. ما فهمناش يديرون بور لو بان سبيسيال، يديروا لهم الثقب يتعمر بالاوساخ. كيما انا دوك ندير لهم لا جافيل نعمرهم هنا في هاد البينوار هاد الصغيره، وندير لهم لا جافيل بور لي ديزانفيكتي باش يقدروا يلعبوا بهم بروبر. ونخرج المغازان نروح نشوف كيفاش نحي نقي هذه. شوفوا كيفاش باغ اكزومبل كيفاش كنت بديت منا وما عرفتش مليح هنايا. اش قلت لكم انا مانيش سبيسياليست في هذا. تروحوا تقدروا تشوفوا في كاين اللي يعرفوا تقصيهم ما في المغازان هذاك، تقدروا تقصيهم كيفاش ديروا. لكن على حسب كيف فهمني هكذا. وهنايا بديت هنايا نخلط شويه، كنت غير نغاول هنا درتها مليح ما وسختش بزاف. على بالكم مع اشاك فوا نروح البيبي يبكي نروح اشاك فوا نولي تعرف خدمت وكاين بنتي رحت جبتها من ليكول، وحده رحت جبتها من الكارديري. يعني ربي يكون في العون مع الامهات كامل اللي راهم كيما حالتي انايا. كاين بزاف امهات مساكن ربي يكون في عونهم. هذه راني ديجا نحيت لها الخل، شوف كيفاش ولات، ما باش يبان لكم مليح مي ولات بروبر. كان فيها هذاك الابيض من حتى هنايا، مي راهي تنيطوايات من اروع ما يكون. ونروح نخطف رجلي انا نروح للمغازان ونولي ونشوفوا واش ندير. نحط هاد لو صو هذا وندير لا جافيل. نتسيبو لا جافيل يكتبوا بليتش ولا او دو جافيل بالفرنسي. نديرو نعملو شويه لا جافيل باش يديزانفيكتيهم شويه. اذا راكم تشوفوا السله هذه تقولوا هاد السله واش جابها، سيغمون تهضروا تقولوا واش جابها هذيك لوبان. هذه هي اللي نحط فيها انا لي جوي ونعلقهم في لاصال دو بان، نعلقهم باش اشاك فوا يكونوا على اليد. ندخليهم ديزانفيكتو مومون، وبعد نعاودو نشلوهم مليح نغسلوهم بالصابون ونعاود نعلقهم باش يكبروا ونخليهم لهم باش يلعبوا بهم كي ندير لهم هكذا لو بان ولا في لا بينوار. اكيد ما تنساوش تغسلوا الطابي دما، بروفيتيو غسلوا لو طابي دما ولا غيدو دوش. انا غيدو دوش نغسلو شحال من خطره نغسلو اي تروح لي الهضره ولا فوا تاعي بدات تروح. اذا كنت تسمعها شويه ايغو بدات تروح لي لافوا تاعي، ما نقدرش نهضر بزاف ولا سبحان الله. المهم
لو ريدو دوش انا نغسلو باسكو سي اون مين تاع الجراثيم. لو ريدو دوش سي يغسلوه او موان اون فوا باغ 3 سمان، ولا غسلوه وديرولو بيكربونات دو سود باش يديزانفيكتيه كي تكونو تغسلوه في لا ماشين لافي، ولا ترومبيوه برك هكذا في اون بتيت باسين بشويه صابون شويه بيكربونات دو سود، وشلوه وعلقوه في لا دوش، خلوه يقطر يقطر وما تعاودو علقوه ينشف بيه فيه بيسك عفوا لو تيسو تاعو سبيسيال تاع الماء. شو مانيش قادره نهضر. كاين لو تابي دو بان تاني غسلوه تاني اكيد وبيكربونات دو صود تاني وسيولو. عندي التابي دو بان رافي يبين لكم لا كولور تاعو مليح فير كيما لو ريدو فيه في لي فوي فير. هادوما هدايا شيتو انا من ايكيا وغسلته بليزيور فوا بصح كيما نقول لكم مشيت بزاف لي تابي دو بان، مي هذا فور بزاف نغسلو ما زغد فيه والو. كاين يخرجوا فيهم عفوا يخرجوا فيهم كاين يخرجوا فيهم دي بولوش، يخرجوا فيهم شغل يبدا شغل يتقطع يتفتت، مي هذا روعه ما زغد فيه والو. هذا غير باش حبيت نوريه لكم. انا هذه اول مره نستعمله، نمشي من ايكيا كنت خايفه شغل على حسب الثمن تاعو، كنت خايفه شغل ماشي حاجه، مي فريمون تغسليه وتعاودي تحطيه رائع. انا حطيتهم هنايا برك باسكو بدات الشتا نشفوا لي، دخلتهم للدار حطهم هنايا بيد ما حتى نكمل كامل لا صال دو بان باش نعاود نيتوايها ونفرشها بيان. نروح نخلي هاد الحاله تنشف مليح. كما راكم تشوفوا هنا لازم نسقم كامل هاد لي جوان، ما درتهمش مليح ديباسيت بزاف. نروح ندي دراري يلعبوا، كاين واحد في سونتر كوميرسيال هم دايرين دي جو اي تو، نديهم يروحوا يبروفيتيو يلعبوا. لازم نخرج الدراري باسكو نحبس تحرحيره معاهم، وهاد التحرحيره راح ترجع لي الدار كامل مسخه. نقي شويه لا سال دو بان اللي جاني، نقيت البارتر، نسحب برك القاعه شوف بلي غربيت هكذا باش نغسلها، نمسح القاعه ونخرجهم رابيدمون حتى نعاود غدوه من داك باش نكمل. هيا نديكم معايا الجوله، اذا قدرت نصور لكم شويه راني نصور لكم، سينا نقول لكم الفيديو الجاي. بقاو على خير ويا منعاش.